انا عمرني ما لحت امي ولا تنكرت منها. امي تاج راسي، امي رباتني، امي تمحنت عليا. كنت انا باغا نتخلى عليها غنتخلى عليها من نهار تزوجت واستقريت في المغرب على قبلها. تيقولوا انني مكاتبه مع الراجل انا وامي، فيما مشيت كانت فيما مشيت نديها معايا، لان امي عزيزه عليا وعمري ما نتخلى عليها. قولوا جرات على امها او مسخوطه او هذا، خليت لكم الله. كنت بنت الحرام، مني تزوجت غنزيد بحالاتي. انا هذا شرطو على راجلي، وراجلي ما عمرو جاسم النبهان عمرو ما حرضني على امي بشي حاجة خايبة. هذاك الشيء اللي عشت فيه امي راه ماشي بفلوسي، راه هو اللي كيعطيني كنعطيها. امي ما خرجت عندي من الدار حتى لشهر 8، لكن السبب كنحتفظ به لنفسي. الا بغات هي تقول لكم. اقسم يمين الله الا خرجت بوحدها من الدار وقع واحد السبب وما غنقولوش. امي ما ضربتها، ما عايرتها، ما قلت احترامي عليها، كراها كيتخلص. انا غنجبد الرواسب، الموضوع كيتخلص، مدخله لها الانترنت بسميتي. لا حقا ما كنزورهاش من شهر 8 لدابا، لكن ويمين الله واقسم بالله العظيم الا ما حبست عليها حتى حاجة. القضية ديالها، الفلوس ديالها، الا كانت حقانيه ومشبكه في بيت النبي تقول مع التقضيه فين كندير ليها الفلوس.